من 5 أشهر دقينا أول مسمار ورفعنا أول جدار من بيتنا اللي عم نبنيه بجبال الريف وبوسط الطبيعة. هال5 أشهر مروا بسرعة بس تعلمنا منهم كتير، وأهم شي تعلمناه إنه ما في مستحيل طول ما إحنا عم نحاول. الأسبوعين الماضيين انتهينا من تغليف سقف البيت وبدأنا بالجدران، ومع دخولنا فصل الشتاء التحديات عم بتصير أصعب. هالأسبوع رح نعمل جهدنا لنغلف أكبر جزء ممكن من الجدران. تعمل ورجعنا لورشتنا وبدنا نسكر هاي الواجهة. هاي بروزها طبعا نعملها علاقة بشكل بلشت أول لوح بالواجهة
وبالخط الثاني مقياس غلط، المفروض ينتهي على الاستاد 16 هون سنتر اللي بيجي 16 انش، هو كان منتهي على اللي جنبه. طبعا هذا الحكي بضرب كل الواجهة، فمضطر اشيله واركب واحد جديد. وهدول المسامير بسموهم رينج شانك، بيجي فيهم زي حلقات، مجرد ما فات المسمار بطلعش. كيف الشغل هالأسبوع؟ أسهل ولا لا؟ هاي تقويسة الواحد كتم.
شو لقيت؟ Nothing. ما فيش ضفادع؟ I just saw one tadpole and I didn't catch it. بدك تقص الألواح مع بعض. بعد هو بالعادة أصلا مش سامعني، فما بالكم لما بيكون حاطط هدول، أو إنه سامعني بس. هاي الحركات هلا بنعرف. مصاري سامعني 100%. ايه ايه عم بقول لك إنه أول مرة يعني هلا قويت قلبك إنك بدك تقص مرة واحدة. لا قصيت 3 4. لا يعني قصدي إنه الجهة الثانية ما قصيت كنت ما خايف يكون في فرق بالقياسات بالجهة هذيك. هاي الجهة بدي أخاطر، أنا خايف هون يطلع في فرق قياسات. انت بدك تخلص من هدول الالواح باي طريقه. جد بدي أخلص منهم. معقدينك. يا الله، وهاي أول مسمار لليوم. وين تبعت البروتكشن؟ يلا على اللوح اللي بعده.
هلا والله. كنت متوقع القص بالسوزو اسهل من هيك. اول واجهة سكرتها بناء على اني اقدر اعمل فتحات الشبابيك مع هذا الاشي اللي راكب، بس ما راح يزبط، فلازم نقص فتحات شبابيك وابواب بعدين نغلف، وهذا ما بصير يضل مكشوف، لازم نسكره. فقرار صعب، يا بدنا نقص بالسوزو نعجب على الفتحات تبعت الشبابيك كلها، يا رح نستنى. يا بدنا نستنى. وانا ما بديش اتلف كمان من هذا تبع التغليف، يعني ما بدي احط اغلف هلا ونرجع نشيل بعدين، مش كتير رخيص. الفكرة انه بدنا نحط صف تجليد علوي راح يكون فوق الشبابيك، منه بنحمي جزء من الالواح لانه المي بتنزل، يعني اذا كانت فهمت عليك. يعني راح نحمي جزء كبير من الالواح باختصار. يا. بس وين الفكرة انه لازم ندخله تحت التجليد تبع السقف عشان يعمل اوفرلاب عليه المي ما تفوت.
Then I'll finalize the last and send it to you so you can send me a final price. Man, you don't have to get rich from me, okay? Yeah. الدنيا مطر، مش عارفين نشتغل برا، بس رح نشتغل جوا نشوف شو بده يطلع معانا. اليوم الجو صبح برد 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 ناشف، مع انه امبارح الجو كان حلو نسبيا بالنسبة للحرارة، كان ممتاز، بس مطر ما شاء الله قديش نزلت امبارح. صحيت امبارح ما في كهرباء، صلنا 3-4 أيام تقريبا من غير شمس، وعم نستهلك كهرباء كتير بالعدة تبعت النيلر تحديدا، الكمبرسر تبعت الهواء بتسحب كتير كهرباء، بس مش مفروض انه يكون ما في كهرباء عندنا. لما نزلت شيكت لقيت انه لسه عندي مشكلة انه في بطاريات فيها 50% وفي بطاريات فيها 0. فالنظام لما يشوف في بطارية فاضية بيقرأ انه كل النظام فاضي، او بيعمل عطل بيوقف الكهرباء عشان يحمل بطارية. بالاضافة لازم نرفع الخلايا الشمسية درجتهم، احنا لساتنا على الدرجة الصيفية، الشمس بتكون عمودية، هلا بالشتاء بتكون افقية، فلازم ترتفع درجة
ميلان خلايا الشمسية. واتصلت مع الشركة بخصوص هاي المشكلة، لازم أفصل بطارية وأشحن كل واحدة فيهم لحال، بعدين أرجع أشبك النظام وأشغل. يعني قصة طويلة. وأنا بلشان في البطاريات، فجأة كبسة شتاء، فصرت أركض عشان أسكر هذا اللي كنا حاطينه فوق، لأنه كلياته كان مع الهواء فلت شوي. يعني هذا أقل ما فيها بيحمي المي لما تنزل عن السطح، بيحميها إنها تنزل بعيد شوي عن الألواح. أمور تمام، ما في غير أول 15 سنتي بس من الأرضية تحت اللي شوي مبلولين. ومش قادر أغطي لأنه لازم أقص أول، أفتح فتحات الشبابيك. بارح إجاني جاري جاب معاه راوتر، بس الراوتر اللي عنده صغير ما مشي بالبوردات، شكلي بدي أرجع أشتغل بالسوزو، بس بدي أجيب له ريشة طويلة عشان أقدر أقص من جوا، اللي لما أقص ما أفوتش على الخشب تبع الستركتشر. نشوف اليوم شو بنقدر نسوي. أنا حاب أسكر الواجهة الخلفية لأنه شمالية وعم بتجيب هواء كتير منيح. بدي أسكرها، راح أترك جزء كتير كبير مفتوح عشان بدي أخلي شوية هواء كل الرطوبة هاي تطلع. إن شاء الله يجينا شمس بالأسبوع المقبل إن شاء الله. أنا مش عم بركض، عم بلحقك. بلشنا في كلام. طلع عندك ستريت أول شيء. ها وحش خلاص. اسحب اللي عندك. اسحب اللي عندك. تمام. حاطين عندي شحطة. حظنا هدول رايح منهم الخطوط تبعون السقف. الخطوط كانت موجودة عليهم، أمورهم تمام. هدول اللي احنا محتاجين الخطوط، لوح و5 لا. طب هذا من انه تركناهم عشان لا منهم اشي خطأ مصنعي.
338 30 5 20 3 8. I tried this on the concrete. لا بابا. The concrete outside. يا الله. ارفعي على السلم اذا بدك اول شيء. تمام. يا رب تزبط. يلا روح. هوب. هلا كيف بدك تعرف تظبطها؟ والله ما انا عارف ادفشي. لعندك؟ كمان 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 كمان. ممتاز. هاي 21. بلش يبين. وبلش يصعب. لو كبرنا الشبابيك شوي. اي شبابيك؟ شبابيك لا قلعة هيك. جزء الصعب لسه قادم. بعرف الجزء الزرق. هذا فيه شعبطة زيه زي السقف. الا اذا بنشتغل من جوا. بنلاقي لها حل. تفضلي رجعت.